ملخص رواية طعام صلاة حب للمؤلفة إليزابيث جيلبرت عن الكاتبة. هي روائية أمريكية ولدت عام 1969. كتبت الرواية والقصة القصيرة والسيرة الذاتية. كانت أول كاتبة أمريكية تكتب القصة القصيرة، ونشرت مجموعاتها القصصية بعنوان الحجاج. لها مجموعة غير منشورة بعنوان المحترم، وقد أدى ظهورها بهذا الشكل إلى تدبير عمل ثابت لها في عدة مجلات بعد أن كانت تعيش حياة التشرد. ومن أشهر مؤلفاتها رواية طعام صلاة حب التي تعد سيرة ذاتية للكاتبة نفسها، وقد تصدرت الرواية قائمة الكتب الأكثر مبيعاً، وتم تحويلها إلى فيلم سينمائي. نبذة عن الرواية. تروي الكاتبة إليزابيث جيلبرت في هذه الرواية سيرة حياتها. هي قصة امرأة أمريكية عادية بلغت من العمر 32 عاماً، متعلمة متزوجة، لديها مهنة ناجحة ككاتبة، تملك شقة في منهاتن ومنزلاً في ضواحي نيويورك. بمعنى آخر، كان لديها حياة كاملة لا ينقصها شيء، لكن صوتاً ما في داخلها كان يرفض كل ذلك، ويرفض أن تكون حياتها على هذا الشكل فقط. تقول أنها وجدت نفسها عالقة في دائرة من الاكتئاب والإحباط دون وجود مبرر لهذه الحالة، فقد كانت تعيش تقريبا حياة كاملة. كانت تمر عليها الليالي غارقة بالبكاء وعلى أرض حمامها دون أن تعرف السبب. ثم قررت أن تنهي زواجها وتطلب الطلاق، وقد كانت تجربتها مروعة، وخرجت من الطلاق منهارة بالكامل ومحطمة. لكنها استطاعت أن تضع حداً لهذه الحالة من خلال الانطلاق برحلة حول العالم لمدة عام كامل تعيش فيها تجارب. بدأت إليزابيث رحلتها من إيطاليا، وقضت فيها 4 أشهر عاشت خلالها المتعة التي يبعثها الطعام والاستمتاع به. وكان هذا الجزء الأول من الرواية المسمى طعام. ثم انتقلت إلى الهند، حيث قضت رحلتها في معتزل مع مجموعة من الأشخاص يبحثون عن السلام الداخلي، وهناك يعيشون تجارب مختلفة تقربهم إلى أرواحهم أكثر مما يمكن، مما يتيح لهم معرفة أنفسهم والوصول إلى نقطة التصالح مع الذات. أطلقت على هذا الجزء من الرواية اسم صلاة. أما حب الذي اختتمت به الرواية ورحلتها عبر العالم، فقد كان في بالي في أندونيسيا، حيث وجدت الرجل البرازيلي الذي عاشت معه الحب الذي كانت تبحث عنه طوال حياتها، وقررت أن تكمل معه حياتها. اقتباسات من رواية طعام صلاة حب. عند نقطة معينة عليك أن تستسلم وتجلس ساكنا وتترك الرضا يأتي إليك. إن كان بوسع كائن بشري واحد منهار ومحدود مثلي أن يشعر بالقليل وحسب من الغفران والتسامح إزاء نفسه، فما عليك سوى أن تتخيل كم يمكن لله برحمته الواسعة والأبدية أن يغفر ويسامح. إن عجزت أن تكوني سيدة تفكيرك، فأنت في ورطة كبيرة لن تخرجي منها أبدا. في النهاية أنت لست سوى ما تفكرين فيه، وأحاسيسك هي عبدة لأفكارك، وأنت عبدة لعواطفك. لا تنسي أبدا أنك في يوم من الأيام تعرفت على نفسك كصديقة. يعتقد المرء بأن توأم الروح هو الشخص الأنسب له، وهذا ما يريده الجميع، لكن توأم الروح الحقيقي ليس سوى مرآة. إنه الشخص الذي يريك كل ما يعيقك، الشخص الذي يلفت انتباهك إلى نفسك لكي تغيري حياتك. توأم الروح الحقيقي هو أهم شخص تلتقين به على الأرجح، لأنه يمزق جدرانك ويهزك بقوة لكي تستفيقي. ولكن أن تعيشي مع توأم روحك إلى الأبد، كلا، هذا مؤلم جدا. فتوائم الروح يدخلون حياتك فقط ليكشفوا لك طبقة أخرى من ذاتك ثم يرحلون، وشكرا لله على ذلك. غير أن مشكلتك أنك لا تسمحين لتوأم روحك بالرحيل. استطاعت الكاتبة أن تثبت إليزابيث جيلبرت في هذه الرواية أنها يمكن للكاتبة الأنثى أن تداوي جرحها بالكتابة وبإنتاج رواية تحمل من الإيجابية والقوة الكثير، بعيدا عن البكاء على الحالة التي وصلت إليها.
الرواية مليئة بالوصف الدقيق لتفاصيل الرحلة، لكن الكاتبة استطاعت بأسلوب ذكي أن تشد القارئ لهذه التفاصيل وتتيح له تجربتها بين صفحات الكتب وكأنها اختبرها بنفسه. إلى هنا تنتهي هذه الرحلة مع هذا الملخص. إلى اللقاء مع رحلة جديدة وملخص جديد.